عن جد عذبت حالك، عم تحسسني أنا كتير special. بس أنت كتير special. سارة برجع بقول لك إنه أنا معك عم أعيش وعم حس شي لأول مرة بحياتي. هالشي كتير حلو كتير. كل الوقت حابب إني أكون معك جنبك. بتمنى أكون الرجال اللي بتعتمدي عليه بحياتك، أكون سندك. بحب أقعد معك، أحكي معك، أمشي معك، أضحك معك، حتى أبكي معك. حياتنا كلياتنا دائما بيكون في أول مرة، ولأنه أول مرة بيكون لها طعم جديد خاص مختلف. قد ما عشنا وقد ما جربنا دائما بنرجع لأول مرة، لأنه بتضل علقانة بالعقل وبالقلب بالروح. أنا معك سارة، حابب هالأول مرة تكون الأخيرة. حابب أعيش حياتي معك كلها كأنه أول مرة. بحبك سارة، بحبك. تتزوجيني؟